واش خصني نبدا بريباري écrit et oral من دابا. علاش خاصني نركز من دابا؟ حيتاش bien évidemment le plan اللي غادي دير la personne qui maîtrise la comptabilité générale et que cette matière est considérée comme étant la préférée عندو n'est pas du tout le même plan que va établir un ou une étudiante اللي عندها des lacunes en ce qui concerne la comptabilité générale. اللي كنتي اول مره كتشوفني هاد لاشين ديورا بارتيكوليرمون aux étudiants économistes qui veulent exceller dans leurs études ندوي على study tips productivity tips j'enseigne la comptabilité approfondie les matières de finance audit كندوي على les grandes écoles et les différentes carrières qu'on peut opter comme étant des économistes. La بغيتي plus de vidéos de moi avant de la chaîne et n'oublie pas d'activer la clochette. Bonjour la communauté, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في another video about SKE. You are doing just insane guys. Le débat d'actualité nationale اللي درنا نهار الأحد وين just insane ديال بصح. Vous avez dépassé largement mes attentes honnêtement. كل واحد prépare le sujet راسو et vu les règles اللي داير في le groupe WhatsApp اللي ما حضرش في الساعة دي commencement du débat وما شاركش كيتبانا من الجروب immédiatement. Et les autres règles اللي اتفقنا عليهم فراه الديبا كان très enrichissant. وكلشي استفاد بزاف. وهذه يلا اول سيمين لينا في لا بريباراسيون داكتواليتي ناسيونال اي انترناسيونال بور لو كونكور اكري اورال ديسك اللقطه اللي كنصور في هذا الفيديو باقي لينا 17 سيمين على لو كونكور سيفيزونت باش اننا نطلعوا النيفو لارجمون ديال بصح بوغ اتر ابت ا ريوسير لو كونكور اي نو زانكيتي با الا كنتي يلاه تدخل معنا راه باقي الوقت اي نو زانكيتي با الا كنتي يلاه تدخل معنا دابا الوقت اللي كتفرج في سيت فيديو فراه غادي نصيفطوا لكم ان ريزومي دو سينتيز دي سوجي داكتواليتي كون تريتي قبل ما تدخل معنا دونك ان شاء الله غادي كلشي يمشي مزيان وان شاء الله غادي نوصلوا لنوتر اوبجيكتيف. الا بغيتي تولي بارت اوف ذيس لافلي كوميونيتي بغيتي تولي بارتي منا all you gotta do هو انك تدخل عندي الانستغرام تابوني عندي وصيفط لي ميساج وعيط لي باش وصيفط لي ميساج ولا عيط لي باش نشرح لك لا بروسيدور دانتيغراسيون في نوتر كور. غتلقاو لو لين دون لا ديسكريبسيون. ما علينا في هاد لا فيديو غنعطيكم ان بروغرام كونكري كومون بريباري لو كونكور اسكو كيفاش نبريباري لو كونكور اسكو واش خصني نبدا بريباري ايكري اي اورال من دابا. علاش خصني نركز من دابا شي كامل غادي نشرحو اون ديتاي في لا فيديو. اللي كان هادشي الا كنتي انتريسي بهادشي كمل معايا لا فيديو. اول حاجه غنقول لك قبل ما نبداو try to keep this thing as secret as you possibly can. no need انك تمشي تقول لشي حد راك كتبريباري ليسكو خصوصا اللي كنتي في لونسينيومون سوبيريور اما بريبار معروف كلشي كيدوزها ونقول لك علاش. اولا ابار العين واخا سي دوني اي doit être prise en considération ما كيهمش واش كتامن بالعين ولا لا. لقيتي your goals لشي واحد كاين احتمال كبير انك ما توصلش ليهم ونعطيك الشرح سيونتيفيكمون. لو كونسيبت ديال الانتنشن behavior gap which is the disconnect between knowing you should do something and actually doing it. لي بسيكولوج من 1920 وهما كيدرسوا هاد الكونسيبت ديال الانتنشن behavior gap. لقاو بلي الناس عزيز عليها تحلم بزاف وعزيز عليه يحط الانسان عزيز عليه يحط الاهداف في حياته. اي انسان غالبا كنكونوا سيفيزامون انتيليجون وغالبا كنكونوا سيفيزامون انتيليجون باش نعرفوا شنو هي اول خطوه خاصنا نديرو باش اننا نوصل لهذا الجول. ولكن المشكل كيكون ماشي في انه تعرف واش شنو هي اول خطوه. المشكل كيكون في اننا ناخذ ديك اول خطوه هي اللي ما كناخذوهاش. المشكل في لا بريز داكس. ليتود اللي دارت في 2009 في نيويورك يونيفرسيتي في نيويورك يونيفرسيتي كيتدرس فيها how the intentional behavior gap was affected بانك تقول لي زوبجيكتيف ديالك ولا ما تقولهمش. فقسموهم على دي جروب شدوا واحد الكوميونيتي قسموها على دي جروب وواحد الجروب قالوا الجول ديالهم عطاوهم 45 دقيقه باش يخدموا عليه والجروب الثاني بقاو ساكتين وعطاوهم 45 دقيقه باش يخدموا عليه از ويل. الجروب اللي ما قالوش الجولز ديالهم من سالات 45 دقيقه سولوهم لقاوهم كيدويو ديال فاصون رياليست. قالوا لهم راه حنايا غاديين ولكن باقي خاصنا بزاف الوقت باش نكملوا خدمتنا. الجروب الثاني حبسوا في 33 مينوت اون موين ومين سولوهم قالوا لهم كنا قراب بزاف من الجول ديالنا واخا حبسنا. ولقاو لو في ديال انك تقول الجولز ديالك لبنادم كيعطيك واحد الفيك فيلينغ اوف اكومبليشمنت. ملي كتقول لشي واحد لوبجيكتيف ديالو وكيافيرميه وكتحس بداك الاحساس زوين ولكن كتحس باحساس زوين ولكن تيق بيه داك الاحساس عنده ثمن كبير. كتحس براسك بحال ديجا بديتي خدام على داك الجول وكيعطيك واحد شويه ديال ساتيسفاكسيون. وهذه سي اون رياليتي سوسيال. لو في ديال انك تقول الجول ديالك لشي واحد ويافيرميه كيخليك تحس بواحد الاحساس اللي وهمي بلي راك وصلت لذاك لوبجيكتيف واخا في الحقيقه راك باقي ما درتي حتى شي حاجه. وهذا البلان دوا عليه
تا ديريك ستيفرز في تيدكس توك ديالو، وعطانا ان كونساي اللي عنده قيمه كبيره بالنسبه لي انا بيرسونيلمون. قال لك حاول تغيزيستي هذيك لا طونطاتيف ديالك ديال انك تقول لي زوبجيكتيف ديالك لشي واحد، واجل ديك لا ريكونيسونس سوسيال اللي كتجي من لو في ديال انك قلتيهم ليهم، وفحال هكا غادي تكون هابير الا جاتك لا ريكونيسونس سوسيال من بعد ما وصلتي للهدف ديالك. حيت الدماغ ديالنا ولا السبكونشس ديالنا ما كيفرقش ما بين الهضره والاكسيون، فلهذا حاول ما تقولهمش. دابا ملي عرفتي بلي خاصك تكيبي هاد لافير سيكري وبلي خاصك تكتبها وتفكرها كل صباح وليل، اجي دابا ندخلوا المعقول. ولكن هادشي ما كيعنيش باللي الا قلتيهم راه صافي مابقيتيش تجيبها، حيت كيجيو عندي شي عقفاقيين في لي كومونتير وفي البريفي كيقول لك لا دابا انا قلتهم صافي ما عنديش امال. حيت فريمون شي وحدين والله حتى خاصهم غير السبب باش يريحوا ويسكت، باش يريحوا ويسكتوا داك الضمير المسكين اللي كيغوت في الداخل ديالو. دونك شنو غدير؟ غتكتب الكود ديالك، باغي تجيب اسكو كتبها في شي بلاصه اللي غادي تبقى تشوفها كل صباح وكل ليل من تفيق ومن تنعس. هادشي يعاون السبكونشس ديالك انه يدخل في البروسيسوس ديال انك تقنعو باللي غادي دير جهدك كامل على ود سيت اوبجيكتيف. ابارتيغ دو 2018 ما بقاتش ليسكو فيها ان سيل كونكور لكاع لي بريباراسيونير ديال ليسكو تفرقوا لي زيبروف على حساب شاك فيليير. فبالنسبه للفيليير ديال لونسونيمون سوبيريور اللي هما لا فاك لو ان سي جي بي تي اس او اس تي اي ايكول بريفي، ولاو كيتحطوا 3 دوسي: لو دوسي تكنيك كونتيتاتيف دو جيستيون او لو دوسي دو جيستيون، الدوسي ديال ليكونومي اي لو دوسي ديال لونغلي. بالنسبه للدوسي ديال تي كيو جي اللي كيدوز هو الاول من 9 ل 12 في لي ماتيير سويفونت: في لا كونطا جينيرال، كونطا اناليتيك، شوا دانفستيسمون، ماتيير ماتيماتيك فينونسيير، ماناجمنت، ماركتينغ، جي ار اش اي انفورماتيك. 8 لي ماتيير. دونك كونسيرنون لو بلان، اول حاجه كنديرو هي قبل ما دير حتى شي حاجه، قبل ما نديرو اي حاجه في هادشي كامل، اول حاجه كيخصك دير قبل هادشي كامل هي انك تشد لي زانال لي زيبروف القدام ودوز عليهم عينيك، كتقراهم دو ا زد. هذه اهم حاجه، اهم طاش واخا تعرف تجلس فيها 4 المهم ضروري ديرها. تشد لي زيبروف جيستيون، تريح ليها وتقراها اتونتيفمون كامله، ما واخا ما تفهمش داكشي، حيت من تبدا الخدمه تقول اهدا هذه قريتها في الانال، اجي ركز عليها وتعطيها لو طون كيل فو. باي ذا واي الا بغيتي تصيفط لي زانات دخل على الانستغرام ديالي، تلقاه اللين ديالو في لا ديسكريبسيون، صيفط لي ميساج باش تصيفطهم ليك. من تقرا لي زيبروف كاملين ديال الانجلي تي كيو جي اي ايكونومي، ندوزو لا دوزيام ايتاب اون كلاسيفي سي ماتيير باغ اوردر دو بريوريتي اي باغ اوردر دو ديفيكولتي. حيت بيان évidemment لو بلان اللي غادي دير لا بيرسون كي ميتريز لا كونتابيليتي جينيرال et que cette matière est considérée comme étant la préférée à tout n'est pas du tout le même plan que va établir un ou une étudiante اللي عندها des lacunes en ce qui concerne la comptabilité générale. خاصنا نكتبو pour chaque matière اشنو خاصنا نخدمو exactement. Donc pour la comptabilité générale, donc بالنسبة للدوسي ديال تكيجي لقينا فيه 8 ماتيير. بالنسبة للكونتابيليتي جينيرال نخدمو 2 اوفراج: لوفراج ديال قباش دو ا ا زد ولوفراج ديال فشتالي دو ا ا زد. هاد لي زوفراج الا شديتيهم مزيان راه غادا تولي تبان لك لا كونتابيليتي جينيرال ديال اسكو على بورتي. حاول تقاد دي فيش باش ملي تبغي تراجع ما تعاودش تقرا ا زيرو. كونتاكت موا في انستغرام باش نصيفط لك مي فيش ديتاي دو كونتابيليتي جينيرال اسكو. ابري كدوز الكونتابيليتي اناليتيك تخدم ليها لوفراج ديال قباج تري سيفيزون، حيت ما كتحطش صراحه الكونط اناليتيك صعيبه في ليسكو. ابري عندنا ماتيماتيك فينونسيير، كاينه واحد البارتي اكزاكتومون اللي كتحط في المات فين حتى هي راه قاديت لكم ان ريزومي باش نصيفطو لكم، دخلوا عندي الانستغرام. ابري كاين شوا دانفستيسمون، ماناجمنت جي ار اش، ماركتينغ، لي كور ديال لو ان سي جي و لي كور ديال ليسكو يعني سون تري سيفيزون. حتى لي كور ديال لافاك تا هما مقاد لهم دي فيش كنصيفطهم ليكم. دونك و ابري ان سكي كونسيرن لي بروف ديال لانفورماتيك، كاين شنو خاصك تعرف اون بريزونطاسيون جينيرال دان سيستيم انفورماتيك انترنت، تعرف تكستور، الوورد، تابلور، اكسل، algorithme et programmation, le système d'information et de l'entreprise, le modèle relationnel, l'approche MERIS, SQL. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للانفورماتيك، حتى هما لي كور ديالهم كاملين تلقاوهم عندي.
Après, en ce qui concerne l'épreuve de l'économie, le contenu du programme a donné les fondements de l'économie de marché, le circuit économique, système et pensée économique, la production, la consommation, l'épargne, fonction, forme et marché, la répartition de revenus, l'équilibre macroéconomique, monnaie et crédit, la comptabilité nationale, les agrégats macroéconomiques, les relations économiques internationales, équilibre macroéconomique et politique économique, croissance, fluctuation économique et développement. Après, en ce qui concerne l'épreuve de l'anglais, كيف ما كنت شرحت لكم فكاينين أربعة les parties structure, vocabulary, reading and comprehension or writing. The first sections will include multiple choice questions. The fourth section will consist on writing about a general topic in no more than 200 words. شي كنت شارحو في الفيديو ديال لي سكيو ديال لونجلي اون ديتاي.